اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تجعلنا ممن قام فكان حظه من قيامه التعب والسهر، ولا تجعلنا ممن صام فكان حظه من صيامه الجوع والعطش، يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.